السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو كنصوروا بالليل. يلا جيت من الخدمه. ما عنديش الوقت باش نصوروا في النهار مع الخدمه وهذا، ولكن انتهزت الفرصه انني جيت دابا شويه بكري من الخدمه وقلت غنصور معكم. جبت لكم واحد الحويجات غزالين بزاف بزاف. كاينه واحد صاحبتي نيت كتجيب هكا واحد لي زارتيكل زوينين، وقلت بغيت نشاركهم معكم حتى نتوما الا بغيتوا شي حاجه ولا هذا. مهم كتحط كل مره كتحط حاجه في شكل، كل مره كتجيب الجديد، ديما الجديد، سواء في الحوايج سواء في المواعن سواء في ياك شنو ثاني اخر لي زاكسيسوار، كلشي اي حاجه كتخيلوها غتلقاوها. دايره واحد الباج ديال الواتساب فيها اي حاجه كتجيبها، عندها كلشي اجور، كل نهار كتحط ارتيكل جديد ولا ارتيكل ولا جوج ولا ثلاثه، ياك ماشي شي حاجه محدده. مهم انا عزلت شي حوايج من هادشي اللي غتشوفوا راه ماشي ديالي. مهم انا عزلت شي حاجه من هادشي، واخده من عندها شي حاجه ولكن ما خديتش من عندها شي حاجه كثيره، بقى مره واحده اللي خديت من عندك. ولكن دابا ملي شفت هادشي اللي كاين دابا، حيت ديجا انا ما كيكونش عندي الوقت بزاف، ما كندخلش الواتساب بزاف، كنضرب غير طليله هكا صافي. ولكن هادشي اللي شفت فريمون والله الا عجبني، ماشي حيت صاحبتي ولا كندير ليها اش كيقولوا ليها ولا كندير لها دعايه ولا شي حاجه، لا انا اللي قلت لها نصوروا هاد لي زارتيكل اللي كتجيبي باش الناس يزيدوا يعرفوا اكثر وحتى انا يعرفوني معاك اكثر. المهم اللي جابت اليوم جابت حويجات، جابت صاك، جابت شي حاجه ديال الرجلين، شي حاجه بيجاما، واحد لي بول. المهم غنوريكم حاجه بحاجه. غنحط لكم النمره ديال التليفون ديالها لتحت في لاباغ دانفو، وشنو ثاني ولي زانفورماسيون ديالها كاملين. المهم راه كدير لا ليفريزون فين ما كنتو، المهم في حدود المعقول في كازا فين ما كنتو راه كدير لكم لا ليفريزون. كتعزلوا الارتيكل اللي بغيتو، كتصيفطوا كتسكرينيو ليها، ديروا لها سكرين شوت وكتصيفطوه ليها في بريفي. المهم راه كتدخلكم الجروب ديال الواتساب. الجروب ديال الواتساب راه كبير، كان بادي صغير ولكن غادي وكيكبر ان شاء الله. الله يكمل عليها بالخير. نبداو ان شاء الله باول حاجه عجباتني، ونقولوا كود كار في هادشي كامل هو واحد المونطو. باش نشوف بعدا واش كيبان لكم. كيبان دير كامل بعد شويه هذا باش يبان. كما قلت لكم اول ارتيكل اللي هو هذا المونطو هذا ديال الكاشمير. مهم سمحوا لينا شويه مع ما كاينش داك نورمالمون. انا كنبغي نصور يكون الضوء ديال الله سبحانه وتعالى حيت كتبان الكاليتي ديال لا فوتو كتكون زوينه. مهم ها هو طويل فايت الركبه، طو هبطي شويه امل تحت، فوالا فايت الركبه، فصالته غزاله والله الا غزاله، وحتى الكولور خطيره. فيه شحال من لون؟ فيه 6 كولور. فيه 6 ديال الالوان. فيه الخزي، فيه الغوز، فيه هاد البلوروا، فيه النوار جو كوا، فيه الموطاد، فيه الكراميل ياك، فيه الترابي، فيه بزاف ديال لي كولور. انا غادي نقيسو غنديرو فوق حويجي ونشوفوا كيفاش كيجي. طاي ام هي الطاي ديالي، ولكن ككاليتي لا احسن من شي وحدين انا شفتهم بنفس هاد الثمن اللي غنقول لكم دابا. شفتهم في درب السلطان. ماشي نفس هاد الكاليتي هذه ديال هاد الكاشمير. هذا شوي، هذا كتحسي به كاشمير، هو ماشي داك الكاشمير الفغي، ولكن كاليتي زوينه. اللي شفتو انا في درب السلطان شفتو حتى هو ب 200 درهم، ولكن ماشي نفس هاد الكاليتي هذه، والكولور خطيره. جعبار حسيت به. ها نتوما اما دوري من هنا شوف واش كتبان. هذا كيبان ها نتوما راه فايت الركبه. واش كيبان لكم ولا لا؟ ما كيبانش. نحط هذه شويه، شفتوه راه نازل على الركبه فريمون. كتحسي به شي حاجه هكا، كتحسي بشي حاجه زوينه. لا زوين لا هذا غناخذ زوين. هذا زوين. هذا شحال داير الثمن ديالو؟ هذا داير 200 درهم. الا هبطتوا لدار السلطان غتلقاوه ب 220 وماشي نفس هاد الكاليتي. والله ما غتلقاو نفس الكاليتي، غتلقاو داك الكاشمير اللي كيبان رطب، داك بحال ديال البيجامات، ولا ما غتلقاوش نفس هذا والله الا زوين. وانا غادي نجربو ونعطيكم الفيدباك ديالو. الا زعما كان زوين نيت ما كيحبب هاد شي حاجه راه غادي نعاود نقول لكم وغنفكركم. مي الثمن ديالو فريمون غزال. دوك غنبقى لابسه. الحاجه الثانيه
باش نديروا هذا العلاقه ديالو باش يمشي لمولاتو. هاد لي زارتيكل اللي كنوريكم دابا راه ديجا مكوموندينهم الناس. الحاجه الثانيه غنبقاو في هذا الشيء ديال الفوق ديال اللبس الفوقاني. كاين هاد الكارديغون هذا كيبان مزيان. كاين هاد الكارديغون هذا اللون اش كيقولوا ليه انا ما كاين موطار. هذا موطار ولكن انا كيجيني هذا شويه زايد شويه غادي للاورانج. هذا شتك لابسه بحاله ياك. هذا طاي كبير هذا وقيلا لا ستاندار بالسانتور ديالو. نتوما الا بغيتو ديروا سانتور اخرى ديروا ستيل اخر ولا كذا تقدروا تبدلوا السانتور ديروا نوار ديروا مارون على حسب داكشي اللي كتلبسوا نتوما. ساخن. ديك النهار انا كنت لابسه بحالو غير بالشوميز لتحت خفيفه وسخون زوين. حتى هو هذا فيه الالوان ياك. حتى هذا فيه الالوان النوار الخزي الغوز البلون فيه لوينات تقريبا جاو شي 6 الوان. شحال داير هذا 150. هذا داير 150 درهم وفايت الركبه. حتى هو فايت الركبه نازل على الركبه. الشكل ديالو زوين. ها نتوما بان. ها نتوما راه نازل على الركبه. اصلا دابا هاد اللبس اللي كيجي شويه اوفر سايز وكيجي طويل وكبير هو اللي كاين طوندونس دابا، هو اللي كيتلبس بزاف. عجبني الشكل ديالو جميل. انا راه مني حطيتي هاد النوار وانا عيني عليه زوين. اصلا ضروري خص يكون عندك شي حاجه في النوار ضروري سوا فيست سوا مونطو سوا بول هكا ضروري. هذا راه بلا ما هذا راه بلا ما ديري ليه سانتور وكتحسي به ثقيل ماشي. هذا ديالك واقيلا لا ديالك دار انا كنلبس انا باش كيشوفوا لي كيما باش كي هذا دابا ولاو اصلا هاد لي مونش لي بوفون بحال هكا هما ولاو كاينين بزاف دابا. راه حتى في شي حتى في لي سيت ديال اللي كنشريو فيهم على الانترناسيونال كتلقاي لي بول كاملين تقريبا بحال هكا فريمون غزال. وحتى هو فايت الركبه طول شويه من هذا اللي لبست قبل وعنده سانتور. انا غنوريكم الطول ديالو. هيا تهبط ليا امال السنطه ديالو عريضه. كيعجبوني انا لي بول بحال هكا دار ليهم كارديغون بحال هكا دار ليهم سنطه كي جا خطير. هذا اللي خطير ماشي ولي خاطر صراحه جاك واعر. لا فريمون غزال. دابا انا والله الا كنتسنى دابا كنصور في هذا الشيء وكنلبس هذا الشيء باش مني نبغي نمونطي نشوف كيفاش جاني هذا الشيء. اشنو اللون اللي في هذا؟ جميع لي كولور اللي في هذا النوار الخزي الكرونه. انا مركزه مع الخزي. قلتي لي خزي راه خزي المونطو لا خزي المونطو الروج جميع الالوان. هذا فيه المونطو فيه بلو مارين نو فيه بلو لا حتى هذا زوين. لا فريمون زوين. غتلبسيه في الشوا تلبسيه في دومي سيزون. هذا الثمن ديالو شحال؟ 150 حتى هو 150 نفس صراحه عجبني هذا اكثر غزال. وحتى في الطول ديالو زوين. هما راه بجوج ستاندار ولكن هذا جاك هذا جاني احسن. ها نتوما فيه افتتاحات. هبطي شويه هبطت لك الكاميرا. فيه افتتاحات من الجنيبات هكا. وانا ديجا لابسه سروال لارج جمع زوين جمع غزال. تلبسي اي حاجه بغيتي تلبسي وديري هكا سوا ليغين سوا سروال سوا جين اي حاجه فريمون غزال. واحد لي بول اصلا ما كاينش اللي ما عارفهمش هاد لي بول حيتاش فين ما مشيتو كتلقاوهم وطوندونس بزاف وكيصلحوا لهاد الوقيته بزاف وكنلبسوهم بزاف اللي هما هاد غزالين. كتمشيو الا مشيتو كتاخذوهم من دار سلطان ولا من القيصريات كتاخذوهم ب 40 درهم كذا ولكن ما غتلقاوهمش حيت لبسوهم جوج مرات غادي يوليو هاريين. وانا عندي تجربه في هادو. خديتو ب 40 درهم ولا ليا حالته ولكن هذا من الشوفه ديالو هانتوما كيبان من الشوفه ديالو باقي كاع ما حليتو كيبان الخدمه ديالو زوينه. هذا نحلو او لا كاين فرق لا ويلي. لا تشوف صراحه لا تشوف هذاك كياخذوا عندي لا مخدم فيني مزيان. كل يوم كتاخذ عندي 3 4 وكتعاود ترجع ثاني تاخذ لي كولور اخرين غزال.
غزاله هانتوما طويل كميماتو طوال وفيه هاد بحال اللي ما دايرش الفوالو كدا تلبسوها هكا تلبس فوقو فيست باش تحيد الفيست كيبانو هاد دي بوطون هكا لا زوين وخدمته متقونه كنقلب واش لقيت شي ديفو لا خدمته غزاله والله الا خدمته غزاله التوب ديالو غليظ زعما تلبسيه مع مونطو ويجيك طوب فهمتوم انا كيعجبوني هادشي اللي كيعجبني فهاد كيعجبوني انهم يجيو هاك شتي كيفاش كيجي يجيو عبار وفيه لي طاي فيه لي طاي من الميديوم حتى الاكس ال تحبني واش ستوندار فيه فيه لي طاي طاي من الميديوم حتى الاكس هادي شنو طاي هادي ال انا يلاه تجيني تنبغيش انا كيكونوا داك لاصقين غنوريكم اللوينات اللي فيه كاين هذا مرسديله هذا كيقولوا مرسديله زوين حتى هو زوين ولا زوينه ونحلوا الكري ماشي ديال لا التحتانيه نحلوا الغوش حتى البيض هذا البيض شوفوا مبدل ياك مبدل على لا حتى هو شوفوا غليظ هما اللي غيه ديالو اللي ما نبدل شويه على هذا نفرقيه شويه هذا غيجي شويه يدير اعراض في اللبس هذاك لا هذاك قاصح شويه مجموع عليه هانتوما البيض الغوج مرسديله الكريم محبوب الجماهير ما يمكنش ما يكونش عندك هذا بعدا في الماريو عندك ضروري التوب ديالو حتى هو بحال البلو مارين غير البلون اللي مخالف حتى هذا زوين طاي اكس ال هذا مارون طابا نفس هذا ديال بلو مارين ماشي بحال البيض حتى هو زوين شوفوا كيفاش داير لا مخدوم غزال والله الا مخدوم غزال هذا حتى هو طاي ال هانتوما شفتوا باش تعرفوا انه راه هانتوما واخا تلبسوا عاد ما كيعرضوش هذوك الخطوط ديالو لا زوين فريمون زوين هادو شحال دايرين 70 درهم هادو دايرين 70 درهم واش نزيد اكس ال واش نجيب لي هذا في الحمر هذا اللون هذا اللارج ما فيهمش الخزي هادو لا هاد اللون هما اللي فيهم الصفار فيهم واحد الموف مفتوح فيهم النوار فيهم البلو قلنا الكري البلون نوار هاد مارون طابا فيه لون بزاف حتى شي مرات تكون جايبه كاع اللوينات ونعاودو هانتوما لا والافونتاج اللي فيه انه فيه لي طاي هذا هو الزوين اللي فيه انه فيه لي طاي من الاخرين اللي كتلقاو سواقين كتلقاوهم ستاندار وبلا ما نقول لكم حريره صافي مي هذا زوين فريمون زوين الحمر كيبغي تكوني لابسه اونيك لابسه النوار وديري هو ما تكثريش بزاف انا عندي واحد الزيف هذا اللون شويه واش داير غزال وتلبسيهم حتى في الصيف في الشوف الصيف ماشي كاليتي ديالهم غزاله غنخليو هاد الجوينات نجمعوها دابا غندوزو بيجامه هادي وقيتها في هاد الشوا هادي صافي تلبسيها بوحدها هذيك ما تلبسيش فوقها ويلي واش تلبسي فوق منها تبارك الله مايطه كتجيبيش المانطات لا ما جبتي شي حاجه خفيفه لذات شي زاكسيسوار ديال الحلوى وداك التخابيق شي حاجه اللي خفيفه ماشي لا هذه سخونه تبارك الله هانتوما هذه طاي صغيره ميديوم حتى فيها الميديوم ال اكس ال هذا السومو كاينين فيها اللوينات شنو اللوينات اللي كاينين فيها هذه بيستاشي بالغوز مفتوح ربعه الالوان اللي فيها الغوز مفتوح يكون زوين حتى هو هذا السومو حتى هو زوين اللي كيعجبو السومو راه زوين ومقبوطه من التحت هذه شحال دايره 120 اللي ما بغاش يسخن والله الا اللي ما بغاش يسخن هانتوما ونقول لكم واحد القضيه راه ماشي زعما كيبان لكم غير من تحت اللي هكا كانيش راه حتى من داخل ومن برا تلبسيها بوحدها من داخل ومن برا شفتوا الشكل ديالها كيفاش داير زوينه حتى هي فيها مخبوطه من هنا داير لها هاد المبره هذه من اليدين ومن الكول 120 والله الا زوينه
نو نسيت صوب ديال الفوطات. شنو اللون اللي في الفوطات؟ هم الابيض، البيج، السومو، الغوز، الكرونه، السيال، البيستاش، جميع الالوان اللي طاح على بالك. الموف ما فيهوش الموف كاين وقيلا الموف بارد. بارد الموف. شوفي انا ولكن الحمق هذاك الموف اللي كاين دابا ما الصوت تقريبا هذه راه تعطى حتى كادو بحال هكا. والله تعطى كادو غزاله غزاله. لي ميزور اللي فيها كتبان تقرا لي ميزور تما غادي كتبان بهاد الدونطيل اللي دايرين لها كتبان نخوه والله. هانتوما المارك ديال ايرينا. شوفوا دايره فيها 3 بياس، الكبيره الموين والصغيره. انا نحلها تشوفوها، ولكن الكاليتي ديالها هانتوما مزيان. شوف الكاليتي ديالها، الكاليتي ديالها ديك الفوطه اللي كتنشف، كتبان كتنشف. العبارات ديالها الكبيره فيها 90 سنتيم على متر ونص، باينه مزيانه. والموين 40 سنتيم على 76، والصغيره 30 سنتيم على نص متر. هي لا زوينه. 3 بياس. هذه شحال دايره؟ 150 مخيره والله. الا فينا الوحده الكبيره لو ثمن الكبير ديال الوجه، الفيطه ديال الوجه كتنشف. هاد الكاليتي بعدا كتنشف. ما كنبغيش عندك اللي كيكونوا مصوفين، اللي كيكونوا مصوفين راه ما كينشفوش. بعد خلاص كتلقاو ديك كتدخل هانتوما. شنو اللون اللي فيها قلتي لي كاع اللوان. نتوما كتعدلوا، نتوما كتقولوا ليها شنو اللوينات اللي كتبغيو. هذه بعدا راه مانطا، حتى ما بغيتوش تنشفوا بها تغطاو بها. لا فريمون الطوله ديالتي انا في متر 67. الطوله ديالتي فريمون كبيره وعريضه. هانتوما وتا اللون غزال والله. الا اللون غزال. هانتوما الا بغيتو تاخذوا اونصومبل ديال بيجامه مع الفوطه راه لا زوينه والله. لا زوينه وكتبان لك بحال المبره ملي كتعطيك داك الغفله ديال المبره. لا فريمون غزاله. و150 درهم راه زوين. الخدمه ديالو غزاله. فيه 3 بوش. هانتوما فيه الاول خلاص نوريك. هانتوما شوفوا. هانتوما فيه هنا حتى الا بغيتو ديروا شي حاجه تبدلوا شي ستيل وديروا شي ديكور، ولا تقدروا تشدوا غير ديال هذيك اللوغو ديال شانيل وديروه هنايا باش يعطي لي في ديال انه شانيل فيرزاتشي شي حاجه تخشيو هنايا. وهنايا بوش الاول، بوش الثاني، وثاني نفس الشيء. بوش الاول والبوش الثاني. هانتوما 4 عندكم. راه ما تخزنوا. هنا نوريك هاد البوش الاخراني باش كيطلع باش كي صافي دابا فهمت. عند نوريهم. هانتوما شفتوا هاد البوش الاخراني نتوما دايرين الصاك. هانتوما انا دايره الصاك. صونا ليا التليفون، صونات عليا امال، بغيت نجاوبها ما نجبدش التليفون ديالي. ديريكتومون هنايا. هانتوما باغ اكزومبل صونا عليكم شي واحد من هنا تبقاي خدامه. غتجاوبي. هانتي شتي من هنا غتمانيبيولي ما عندك زعما. شتو ها من هنا تمانيبيولي. انت الا كنتي جالسه وكذا لا داعي انك تجبدي تليفونك تدخلي نافيغي. والله الا زوين. وترى عفاريت الناس. ها انت عيط لك شي حد كديكرونشي وتجاوبي عادي. لا زوين. وكما قلت لكم 4 ديال لي بوش. وهذا الخامس صريف هكا لاكارت كيشي تخشيوها هنايا باش تجيكم زعما ساهله في المانيبيولاسيون. والله الا زوين. وشنو اللون اللي في هذا؟ المارون طابع، البيج، الكري، الروج، النوار، السيال، بيج. شحال داير هذا؟ 120 درهم. والله الا زوين. زيرفاتشي هذا ديال هنا ولا ديال تركيا؟ لا ديال تركيا. تركيا كيديروا خطيرين في هادشي. لا فريمون زوين. انتم وتليفونكم هنايا. لا فريمون غزال. شحال قلتي لي؟ 120. هذا 120. هاد الصابو هاد شوش كيبان زوين. وجهي هكا اش كيقول له شي يقولوا هاد لافون كومبونسي. هذا كومبونسي زوين. حتى الكولور ديالته زوينه فريمون زوينه. هذا شحال داير؟ 120 120 درهم. كاين اللوينات.
غتمشيو القيصري ولا غتمشيو ديبلاصاو كذا غتلقاو نفس الثمن. اللهم تاخذوها هكا وتجيكم دار لكم لا ليفريزون حتى لعندكم. هذا داير 120 درهم غادي نقيسو حتى امل واخا لا فورم كبيره. المهم انا راه اصلا نجي فلوكات انا هبطي كيفاش واخا كبير ولكن مريح يعني مريح. غتجيب لكم لي بون شوا، غتجيب لكم الحوايج اللي ما نجيبش لكم شي حاجه اللي يسلكوا عندي، غتجيب لكم شي حاجه اللي كاليتي انا جو غارونتي. زوين فيه اللوينات موي اشنو الوان اللي فيه النوار البلون السيل الموطارد الكرونه دونك هاد اي الغوز مزيان. السيل فيه سيل نشوف شي واحد ماما رجالي. رجالي هذا ما نساوش الجنس الخشن بيان سور. لا مخدوم غزال لا غيان ادير، لا مخدوم خطير، مخدوم زوين. شوفوا سميله قومه السميله قومه ما غادي تكال ما حتى شي حاجه. الخدمه ديالته زوينه. كتجيب حتى دي زارتيكل هكا ديال الرجال، لي سيرفيت بول لي زيسبا، هذا اش كيقول لهم لي جوغين كتجيبهم ياك حتى هم كلشي كتجيبو ديال بريسك ديال الرجال. بانوا لي كلكو زارتيكل بحال هكا غادي نحط لكم الا لقيت كيفاش غنحط لكم هكا تصاور ديال دي زارتيكل هكا عندها في الجروب ديال الواتساب. هذا شحال داير 200 هذا داير 200. لا والله الا زوين وفيه اللوان فيه مارون بلو مارين نوار والخدمه ديالو زوينه كتحس به شاد. 200 حتى هاد الالوان الترابيه كلهم كاينين دابا بزاف لي كولور صعب. لا فريمون زوين كلشي هادشي زوين عجبني بزاف كلشي عجبني بزاف. كما قلت لكم غنخلي لكم النمره ديال الواتساب ديالها غتدخلوا عندها وغتدخلكم للجروب ديال الواتساب على ما ولا غادي نحط لكم اللين ديال الواتساب ديريكتومون باش تدخلوا يجركم نيشان الواتساب ديالها. غنحط لكم ضروري الثمن ديال كل حاجه هنا بوحدها، الثمن ديالها يا على اليمين كما قلت لكم يا على اليسار يا الفوق يا التحت. كتعطيكم الالوان اللي ديسپونيبل واللي تقدر تجيب لكم. بغيتوا الحاجه كتعزلوا الحاجه وتصيفطوها ليها في البريفي وكتجيبها لكم كتليفري لكم. اون فوا كتليفري لكم كتخلصوها سور بلاص. فريمون زوينين وكنهضروا مع الناس اللي كيكونوا سيريو، ماشي تقولوا ليها جيبي الحاجه في الاخر ما تبقاوش تجاوبوا ولا كذا. المهم اللي بغى شي حاجه والمعقول يدخل يتوكل على الله. مهم رونا الدنيا كلشي زلعناه. لي زارتيكل كاملين عجبوني والله الا عجبوني فريمون، ماشي غير كنجامل ولكن فريمون كلشي عجبني بالاخص المونطو وهاد لي بول هاد لي بول عجبوني بزاف. زعما كتمشي كتشطر وتاخذ زعما تقول نقصتي الثمن وكذا ب 30 درهم 40 درهم فان كونط تمشي تاخذ هذا ب 70 درهم وغيبقى لك مزيان والتستيل ديالو زوين. ما كاينش فيه داك الفيغ الفيغ بارد. لا سولتني عليه واحد راه كليون بغات مع هذا ما الخزي اللي كاين واش الخزي واش بحال اللي في زيفك. لا هادو اللي بودي لا هذا بحال اللي في زيفك تماما ولا لهم باش يبان. هو هذا الخزي اللي كاين في هذا المونطوات. مهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وكنتمنى اللي مشترك في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. وان شاء الله ملي تجيب دي زارتيكل اخرين مختلفين على هادشي اللي جبنا بيان سور غنشاركهم معكم. ضروري نديروا شي فيديو اخر. ودخلوا عندها الواتساب شجعوها حتى هي دخلوا عندها الواتساب تقداو من عندها لي زارتيكل زوينين. انا هادشي ما بغيتش غير نهضر لكم عليها نقول لكم دخلوا عند صاحبتي كذا كذا كذا. قلت نجبد لكم داكشي هكا باش تشوفوه معايا. بيان سور ما كنغشكمش ما كنقولش لكم شي حاجه اللي ما كايناش. انا هادشي اللي مدحتو لكم فريمون عجبني ديال بصح. ديجا كنت خديت من عندها واحد لارتيكل واشاك فوا كنقول لها كنبغي نقول لها جيبوا ليا وكنسى ما نقولش لكم شنو هو. المهم دخلوا عندها الواتساب شجعوها وتقداو من عندها راه غارونتي 100%. ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.
السلام عليكم وتصبحوا على خير ونتلاقاو في فيديو جاي. سلامه.